السلام عليكم حبايبي دكاترة سنة أولى. من هنا نقدر نقول أهلا بيك يا عزيزي في الفسيولوجي. ولما نقول فسيولوجي يبقى أحلى وألذ وأسهل مادة هتدرسها إن شاء الله في الكلية. وطبعا المادة لذيذة فأكيد الدكتور بتاعها لذيذ، وبالمعنى الأصح إن التيم الشاطر هو اللي لذيذ. عشان ما أطولش عليكم يلا بينا نبدأ في أول محاضرة معانا في بلوك الانترودكشن، وهي بعنوان Introduction to Physiology، يعني مقدمة عن الفسيولوجي. في البداية هنعرف يعني ايه فسيولوجي، وعلم الفسيولوجي بيتكلم عن ايه. تمام. هو زي ما قلنا physiology is a study of how living organism function. انا بندرس ازاي الفانكشن to living organism، ازاي وظائف جسم الانسان ازاي بتشتغل، كل حاجه دي. طب حد يقول لي طب انا هدرس وظيفه القلب بس، طب انا هدرس مثلا جي اي تي او اللي هو الجهاز الهضمي بس، طب انا هدرس الكليه بتشتغل ازاي بس. لا، احنا في علم الفسيولوجي احنا هندرس من وظيفه اصغر حاجه في جسم الانسان اللي هي الانديفيدوال موليكولار، لاكبر حاجه اللي هي integrated function of the many organ. يعني انا مش هسيب حاجه لما اعرف دي بتشتغل ازاي ووظيفتها ايه. بعد كده عندي level of structure organization of the human body، مراحل تكوين جسم الانسان. طبعا عارفين من احياء ثانويه عامه من التكاثر ان الحيوان المنوي بيتحد مع البويضه فبيحصل عمليه تخصيب بيتكون زيجوت. فهنا نفس الحوار، انا بدايه جسم الانسان او بدايه الكائن البشري في ان هو السبيرم اللي هو الحيوان المنوي بيتحد مع الايج وبيحصل فيرتلايزيشن بينهم، فبيكون لي حاجه اسمها فيرتلايزد ايج اللي هو الزيجوت. فاول ما بيتكون فيرتلايزد ايج بيبدا يحصل لي سيل ديفيجن اند جروث، بيبدا يحصل لي شويه انقسامات وشويه نمو للخليه للزيجوت عشان يبدا تديني. يعني هنا كان الزيجوت فانقسم ادتني خليتين، الخليتين انقسموا ادوني 4 خلايا. الاربع خلايا كل واحده دي طبعا الناتج النهائي. بعد ما تديني 4 خلايا هيبدا يحصل حاجه اسمها سيل ديفرنشيشن، يعني تمايز الخليه. كل خليه بتروح في نطاق معين، كل خليه بيكون ليها وظيفه معينه وخصائص معينه وشكل معين. عندي فور اكزامبل عندي هنا 4 خلايا، الابيثيليال سيل والكونكتيف تيشو سيل والنيرفس والنيورون والماسل سيل. بعد كده المرحلة التانية بعد كده المرحلة التانية هيكون تكوين التيشو. أنا عندي مجموعة من السيل بيتحدوا مع بعض وبيتكونوا ويتجمعوا وبيديني حاجة اسمها التيشو اللي هي نسيج. فور اكزامبل الابيثيليال سيل، مجموعة من الابيثيليال سيل اتحدوا مع بعض ويدوني ابيثيليال تيشو. مجموعة من الكونكتيف تيشو سيل اتحدوا مع بعض ويدوني كونكتيف تيشو. مجموعة من النيورون اتحدوا مع بعض ويدوني نيرفس تيشو. مجموعة من الماسل سيل اتحدوا مع بعض واتجمعوا ويدوني ماسل تيشو. بعد كده هنعرف كل واحدة فيهم وتفاصيل عنها أكتر. أول حاجة الماسل سيل وتيشو أند تيشو. الماسل أنا بقسمها على حسب إيه، يعني مثلا على حسب شكلها ولا على حسب حجمها ولا على حسب إيه بالظبط، هنعرف دلوقتي. أنا بعمل classification للماسل according to الاناتوميكال مكانها فين، او هيستولوجيكال انا بشوفها تحت الميكروسكوب ازاي، او الاكشن اوف كنترول المود اوف كنترول، يعني انا هل بتحكم فيها ولا لا. والمخطط اللي تحت دوت هيبين كل حاجه يعني، او هيوضح الصوره شويه. عندي كنترول مود في فولانتري وانفولانتري. الفولانتري انا عضلات انا بتحكم فيها اراديه، انفولانتري عضلات انا مش بتحكم فيها غير اراديه. انا نيجي بقى هنا الاناتوميكال، وانا على حسب موقعها انا بقسمها على حسب موقعها. عندي سكيليتال اللي بتبقى العضلات الموجوده على السكيليتال سيستم. عندي عضلات في القلب فدي بيسميها كاردياك ماسل. عندي عضلات اللي هي الامعاء والاحشاء فبنسميها فيسرال ماسل. عندي هيستولوجيكال بقى انا بشوف العضلات ديت جوه تحت الميكروسكوب ازاي. عندي نوع
اللي هو سترايتد اللي هو مخطط، وعندي سموز اللي هو ملساء. فنيجي هنا نمسك بقى كل عضله من انواع السكيليتال والكاردياك والفيسترال. السكيليتال ماسل ديت عضلات فولنتري، وكمان هي سترايتد يعني مخططه، يعني هي عضلات اراديه انا اتحكم فيها، انا بقدر اتني دراعي، بقدر افرد دراعي بمزاجي، محدش بارادتي قصدي. وكمان في نفس الوقت هي عضلات مخططه تحت الميكروسكوب. انما الكاردياك ماسل انفولنتري، انا ما بتحكمش فيها، وده من نعمه ربنا علينا. آه فكمان هي عضلات سترايتد يعني مخططه تحت الميكروسكوب. نيجي بقى للفيسترال ماسل، هي عضلات انفولنتري، عضلات الاحشاء، انت مش بتتحكم في احشائك، فطبيعي هي انفولنتري غير اراديه. وكمان هي عضلات ملساء سموث. بعد كده النيورونز والنيرفس سيستم. هنعرف ايه اول حاجه؟ النيورون دوت ايه هو؟ ده the cell of the nervous system، يعني وحده بناء النيرفس سيستم، هي الخليه الوحيده يعني الوحده بناء تركيب النيرفس سيستم. بتعمل ايه؟ وظيفتها ايه النيورون ديت؟ دي بتنتجريت وكمان الكوندكت ايه الالكترال سيجنال تو اذر سيل، يعني بتوصل وبتجمع السيجنال الالكتريك سيجنال للاذر سيل والاورجن. طبعا في انواع اللي هنا عندي النيورونز a major means in the controlling the activities of the other cell. يعني هي آه، احسن حاجه كمصدر ان هي تعمل اكتيفيت للاذر سيل، تتحكم في الاكتيفيت بتاع الاذر سيل، الاكتيفيشن نشاط الخليه او الاورجن او السيستم عموما يعني. بعد كده الابيثيليال سيل او الابيثيليال تيشو. الابيثيليال تيشو مكان ما هتكون موجوده فانا هعرف وظيفتها. يعني ازاي؟ مثلا لقيت ابيثيليال تيشو في الغده في الاندوكراين، فطبيعي انا هيكون وظيفتها ليه سكريشن الافراز. مثلا لقيتها في الجي تي في الجهاز الهضمي، فطبيعي وظيفتها تكون الابسوربشن، absorption of iron and organic molecule. وبروتكشن حمايه، طبيعي هلاقيها في الجلد. تمام. في انواع بقى من هقسم الابيثيليال سيل على حسب ايه؟ على حسب الشيب according to shape. مثلا لو لقيتها مكعبه هسميها كولوبويدل، لو لقيتها عموديه هسميها كولامينر، لو لقيتها فلاتد هسميها سكويموس. وطبعا لو لقيتها فيها اهداب او لا هسميها، لقيتها فيها اهداب هيبقى اسمها سيليتد، ما فيهاش اهداب هيبقى نون سيليتد. وكمان هقسمها على حسب عدد طبقات عدد طبقات الابيثيليال. لو هي طبقة واحدة من الابيثيليال هيبقى اسمها سيمبل ابيثيليوم، لو هي كذا طبقة هسميها stratified epithelium. تمام. بعد كده connective tissue cell و connective tissue. connective tissue على حسب هي من اسمها انا هعرف وظيفتها. يعني هي connective tissue، connect يعني توصيل، ترابط، يبقى هي وظيفتها ايه؟ ان انا بربط connect and support of the structure of the body، يعني انا بربط وبدعم the structure of the body. طب ليها انواع؟ ليها انواع. من انواع بتاعتها اللوس كونكتيف تيشو، ديت عباره عن شبكه من السيلز والفايبر متجمعين مع بعض ومكونين حاجه اسمها اللوس كونكتيف تيشو. النوع الثاني دنس كونكتيف تيشو. الدنس كونكتيف تيشو دوت بيكون ريجيد تيشو، يعني ريجيد اقوى، زي مثلا عندي التندون والليجنت، الاربطه والاوتار. في انواع تانية من الكونكتيف تيشو، ايوه في، زي مثلا عندي البون، عندي الكونكتيف تيشو، الكارتليج كونكتيف تيشو، الاديبوس تيشو اللي هو الفات كونكتيف تيشو. واخر حاجه واخر نوع من انواع الكونكتيف تيشو البلاد كونكتيف تيشو، ايوه كونكتيف تيشو، بس كونكتيف تيشو فلويد، من كونكتيف تيشو سائل. طب ازاي؟ هتقولي ازاي؟ هنقول لك عشان البلاد بيحتوي على نفس الامبريونيك اوريجين بتاع الكونكتيف تيشو، فهنسميه نوع ان هو يكون نوع من انواع كونكتيف تيشو بس سائل. يعني كلمه فلويد ديت مهمه، هو كونكتيف تيشو بس فلويد، مش حاجه تانية.
بعد كده الاورجنز، الاورجن والاورجن سيستم. الاورجن انا عندي الاورجن مجموعه من الاورجنز بيتحدوا مع بعض وبيدخلوا في شبكه واحده وبيطلعوا لي سيستم. فور اكزامبل عندي هنا كدني، عندي هنا اليورينري سيستم. اليورينري سيستم بيتكون من ايه؟ عندي الكدني اتحدت مع اليورينري بلادر، اتحدت مع اليوريتر، اتحدت مع اليوريثرا، ادوني يورينري سيستم. بعد كده هنا اورجن، هنا عندي الاورجن، كل اورجن ليه سبيسيفيك فانكشن، ليه وظيفه معينه، ما ينفعش اورجن يعمل وظيفه اورجن تاني، كل واحد لوظيفته. عندي هنا طبعا عندي هنا الاكزامبل ستومك. الستومك فيه موجود فيه الابيثيليال تيشو والكونكتيف تيشو والماسل تيشو، وبين الماسل وبعضها عندي النيرفس تيشو. بعد كده